اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، ربي وربك الله. هلال رشد وخير، هلال رشد وخير، هلال رشد وخير. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، ربي وربك الله. هلال رشد وخير، هلال رشد وخير، هلال رشد وخير، هلال رشد وخير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، ربي وربك الله. هلال رشد وخير، هلال رشد وخير، هلال رشد وخير. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله،